السادة المسافرين عبر الخطوط الملكية، نود أن أعلمكم بأننا الآن نحلق فوق الأراضي الفلسطينية. لكل مشتاق لمدينة القدس عاصمة فلسطين الأبدية، تستطيعون الآن رؤيتها من يسار النافذة. تستطيعون رؤية المسجد الأقصى وقبة الصخرة بلونها الذهبي والحرم القدسي الشريف. مسار الطائرة ستمر فوق مدينة بيت لحم، مهد المسيح إلى رام الله، وصولا للأقصى الشمال من مدينة طول كارم والجنين حتى حيفا وعكا، وصولا إلى شواطئ وسواحل البحر الأبيض المتوسط. مدة رحلة 2 ساعات، وصولا إلى الوجهة النهائية إلى مطار فرانكفورت الدولي. نتمنى لكم رحلة آمنة للجميع إن شاء الله.